عطى راهول السلاح، ومع وصلوا بقية الفرقة قال لهم ان براب كان باغي يقتلني ولكن بفضل راهول بقيت حي. النهار الاخر كنشوفوا راهول ديال الخطوبة وفرحان جالس مع ديف وقال له عارفك انك انت اللي قتلتي براب، ولكن علاش خليتي راهول هو اللي يولي بطل؟ ديف قال له فاحنا بثلاثة كي الخوت، كي انا كي هو كي انت، مزيان نيت باش على الاقل باه يفتخر به. النهار الاخر كنشوفوا راهول طالع باش يسلم ويسم الشجاعة حيت اعتق ديف. شوية وهي كتجي قرطاسه القلب وكيطيح وكيموت. رجعوا للحاضر وكنشوفوا هادشي اللي قلناه كامل عاودوا فرحان لديف باش يفهموا شنو واقع. ووصلوا لدارهم وعطاه تليفون جديد و USB باش يفهم القضية اللي كان خدام عليها. نخليو ديف يقرا ملف نتائج التحقيق وحنا نرجعوا نكملوا الفلاش باك. من بعد ما تيراو فراهو، ديف مشى يجري عند كاميرامان وشاف من خلال الكاميرا ان واحد هابط كيجري من واحد المبنى، اذا هو القناص. مشاو المبنى ولكن ما لقاوش وما لقاو حتى دليل. في العشية كنشوفوا ديف في دار راهول وقف جميع الباسبورات ديالهم وكيحقق معاهم من الفوق. العشية رجع لمكان الجريمة ولكن والو، حتى من المبنى.